السلام عليكم الإخوة الكرام. اليوم درنا واحد الجولة في غرفة إنتاج الطيور، فغنحاولوا نقدموا لكم الطويرات، وغنبداو بهذا أول كوبلا. اللهم بارك. كاين هاد الذكير موزيك غوج وهذه أنثى موزيك جون، كيتعاونوا أنهم يوكلوا الأولاد اللي كنحطوا ليهم ديال شي أنثى أخرى. هذه الساتيني، الذكر ساتيني والأنثى هي لتحت. وهادو جاسبي للإشارة، هاد العام منتجناش جاسبي. وهاد الأنثى راها معاه نورمال، كيتكلفو حتى هما بجزء من الفراخ اللي كنحطو ليهم. بحال شي نتا كيكونوا عندها 5 كنهزو جوج كنحطهم ليهم وكنخليو ليها 3 ولا 2. هادي نورمال بلدية. هاد الإشارة هاديك الأنثى الكورغلية راه عندها 5 سنين والحمد لله مازال خدامة. هاد الأنثى راها بلدية، ها هي عندها فريخات ماشي ولادها، وإنما كانت كتعاون في التأكيل. هادو موزيك غوش ذكر وأنثى، وتبارك الله كلهم خدامين. حتى هادي موزيك غوج ذكر وأنثى باق إيطالي بجوج. هادي أخرى كوبلة أخرى حتى هي أنثى موزيك غوج والذكر موزيك غوج. أنثى كوبلة في صحة جيدة، يعني خدمات هاد العام كامل 2021. وهادو ريسيسيف، الذكر بلون ريسيسيف، شوفوا تبارك الله كي داير. والأنثى راها جون حتى هي ريسيسيف. كاين هاد الأنثى أخرى ريسيسيف راها جامع العش، مي على ما يبدو أنها ليست بصحة جيدة اليوم. نساليو هاد الفيديو ونشوفوها مالها. هاد الكوبلا راها موزيك غوج تبارك الله. الذكر موزيك أحمر، شوف، ولاطاي الفورما حتى هو باك 2021 والأنثى 2021. هاد الزوج راه كدرت ليه واحد الفيديو ديال التهجين ما بين الخضري وما بين أنثى نورمال. للأسف أنه خرجوا فراخ، ولكن أغلب البيض كيكون فيه موت الأجنة، الله أعلم السبب ماذا. هنا كوبلا بيضاء وذكر بيض وأنثى صفراء. هادو هما اللي خدمت بهم هاد العام في النورمال، وتبارك الله راه حوالي 20 ولد اللي عطات هاد الكوبلا. نفس الشيء هاد الكوبلا، هاد الذكر اورانج اللي خارج من روج المون، شوفوا الجنحين كي دايرين. وهادي أنثى بلون دومينو تا هي اللهم بارك. هادي كوبلا ريسيسيف، هذا هو الذكر ريسيسيف، أنثى راه حاضنة. هادو نورمال، الذكر مخلط. وهنا الذكر جاسبي راه يبان يروح جزء منه. وهنا كاينه كوبلا نورمال بيضاء بلون دومينو، الاخر تا هو بلون دومينو، راهما متقاربين عندهم البيض. وكاين حتى هاد الذكير راه نورمالمون هذا بورتور ساتيني. للاسف كنستغلوه بعض المرات وما خدمش هاد العام للتهجين. الا كان بحال هاد الانثى راها تفاحي كنخلطو معاه على اساس الحصول بعض الذكور ديال الميسو. هادي كوبلا ريسيسيف هي اللي بقات ديال برا. هادي اسبان والذكر ايطالي، ولكن راهم عندهم 2020 يمكن العمر ديالهم. هاد القفص راه ولا خاوي. هادي كوبلا ساتيني موزيك غوج. التصوير راه ما بينش، راه الذكر باين ليه. هنا أنثى نورمال. للأسف هاد الأنثى ما عمرها ما بيضت، يعني البيض ديالها كامل كيكون بلا قشرة كيطيح في الأرض. وباش كنخدموها كنحطو ليها البيض ديال شي أنثى أخرى، وراه كتكلف بيه كتكبرو عادي كيما شفتو راه عندها الولاد. هادو ولاد موزيك غوج، وهادو وليدات ديال الريسيسيف. غير هاد الأقفاص حدو منهم راه كيخلقو بعض المشاكل الطيور. ضروري خاص دير واحد السيبور في الباب ديال البلاستيك على اساس الطائر ما يوقعش رجلو في الباب. راه ديجا درت واحد الفيديو في القناه. هاد الحوايج اللي كتصور فيهم دابا راه مهم مع بلاكار كتقول انك ديرها للطيور. بالنسبه للباتي اللي كنستعمل، واحسن باتي بالنسبه لي انا راه هو هذا اللي كتشوفوا فيه كيكون هكا. خود اللي بغيتي هو يكون جديد، ضرب على التاريخ وصافي. الميلونج وهاد النيجر والشيا راه كنستعملوهم الا خدينا شي باتي ديالنا محلي. كنحاولوا اننا نخلطوا مع داك الباتي حتى هذيك الطيور تعود انها
تاكل من هاد الباتي. هذا اللي كنخلطو الزوان، راه ما كنحيدو من الكيس تاعو وكنديرو في بيدو بحال هكا، برميل صغير على اساس انه يحميه. والخيوط راه هادو راه كناخدو معقمه. وشوفوا معايا لي باتي فلاي من غير الساشيات اللي كناخدو، راه ضروري ما كناخدو هذا على اساس اننا نقدموهم الطيور في موسم التزاوج. والحمد لله كل شيء راه مزيان. فالاخوان بالنسبه للباتي، راه ضروري خاصك ترد البال اش من باتي غادي تستعمل واشنو كاين في هذاك الباتي، حتى واش غيتكافى مع الحاجيات ديال الطيور ولا لا. بالنسبه للغرفه باش تكون سهله في الغسل، راه كنلصقوا واحد البلاستيك على الحائط. وها باش كنلصقوها بهاد السكوتش. راه كتكون في بريكوما ولا كتكون عند العقاقير اللي كيكونوا في عندهم محلات ديال المواد البناء. هذا علاش اننا كنلصقوا هاد البلاستيك حتى الا قمنا بشي تنظيف راه كنكون بسرعه. وتجنبوا انكم ديروا ثقوب في الحائط، اللي كون بعض المرات كيكون الفاش وكيدخل في الحائط وكيوقع مشكل كبير الا دخل الحائط، ويكون صعيب لك انك تعتق الموقف ولو تداوي ولو دير اللي درتي، لان الحائط كيولي الداخل ديالو كاين فيه الفاش. هذا علاش تجنبوا ديروا ثقوب في الحائط وخدموا بلي سيبور، شي حامل اللي كيهز هاد الاقفاص وحديو ولا يطيحوا. هاد العازل اللي راه كنديروا بيناتهم مهم بزاف، يعني كيخلق واحد الاستقرار داخل ما بين الازواج. يعني ما يبقاش ذكر كيغرد في الجهه الاخرى وكيزعج الزوج الاخر. فاحنا كنحاولوا اننا نديرو. فاش كنشدهم في الاقفاص كنشدهم بهاد ليزاس. راه كاين ديجا فيديو في القناه كيهضر على هاد الشيء. بالنسبه لاشعه الشمس راه ضروريه وما تكونش كثيره بزاف، لان بعض المرات كتصيب الطيور. فهادو هما اللي كنديرو. بالنسبه للمسبح، من الاحسن تستعمل اما كهادو ولا تستعمل شي وحدين كبر منه، على اساس ان الطائر ياخذ راحته في الاستحمام ويتفزق مزيان كما كنقولوا، يتبلل مزيان، يعني الريش نتاعو كامل يستافد من هذاك الماء. ما ديرش شي حاجه صغيره ولا مقموعه، على اساس ان الطائر يستافد جزئيا وما يستافدش كليا من الماء. فالاخوان ما بقى لي الا نقول لكم السلام عليكم، والله يوفقنا ويوفقكم جميعا. فكنتمنى انكم يكون عجبكم هذا الفيديو، وما تنسوش الدعم تاعكم لينا، فهو مهم بزاف وكيشجعنا على نشر كل ما عندنا، واي حاجه مفيده تنقولوها، ما تنخبيو حتى شي حاجه، والصراحه راه تنقولوها. والسلام عليكم.